الشخير مش بس صوت مزعج أثناء النوم، لكن ممكن يكون مؤشر على مرض خطير اسمه اختناق التنفس أثناء النوم. إمتى نعرف إن الشخير ده معاه اختناق تنفس أثناء النوم؟ أثناء النوم ممكن يحصل اختناق متكرر أثناء فترات النوم، ونومك يكون متقطع والشخير بتاعك يكون عالي جدا ودايما تتقلب في السرير باستمرار. وبالنهار برضو في حاجات ممكن تؤشر ان انت ممكن يكون عندك اختناق تنفس، اللي هو اول ما تصحى من النوم تبقى مصدع، ريقك ناشف، تركيزك مش كويس، مزاجك مش كويس، طول اليوم حاسس انك مجهد ذهنيا وبدنيا. وفترات معينه خاصه بعد الظهر كده ممكن لو قعدت لوحدك يحصل لك نوع من انواع الغفوات وتنعس. طيب ايه هو تفسير حدوث الشخير واختناق التنفس؟ بعض الناس بيبقى عندهم ترهلات عنيفه جدا في سقف الحلق وجدار البلعوم ولسان المزمار، فلما بينام بيحصل اهتزازات تدي الشخير، ولما يزداد الترهلات دي اكتر يبدا يحصل هذا المجرى الهوائي اللي اسمه مجرى البلعوم يبدا يختنق، فلما يختنق يقل نسبه الاكسجين في الدم وفي المخ، فيحصل فيه مضاعفات كتيره جدا لو استمر هذا المرض لسنوات عديده. اذا كنت تعاني من الشخير او أحد أعراض انقطاع التنفس أثناء النوم فابعت لنا استفساراتك وهنرد عليها بالطريقة المناسبة في أقرب وقت.